C'était assez surpris, donc j'ai envie d'être là pour elle, j'ai envie qu'elle s'améliore de ses problèmes. Et je vois qu'elle a vraiment des choses à faire ressortir. Donc tout ce que je veux, c'est qu'elle se lâche complètement. صباح الخير، صباح النور، مرحبا بكم معايا في فلوق جديد وفيديو جديد عندي على القناه. الوغ اليوم ان شاء الله نهار السبت، عندي ان ويكاند اوف، دونك السبت والحد ان شاء الله. فقنا كما شفتوا، فطرنا على خاطرنا، فقنا مع جوي ديك 10:30. دونك البارح قررت انني نفيلمي لكم لا روتين دو سامدي كيفاش كدوز. غالبا كدوز بحال هذا الشكل هذا فاش كنكون سورتو جالسه في الدار. دونك هذا الويكاند هذا صراحه ما عنديش فين نتحرك، يلاه نوجد راسي لنهار الاثنين ان شاء الله. المهم عندي بزاف ما يدار، سوا في الدار سوا في راسي سوا في، المهم عندي بزاف ديال الحوايج خصني نديرهم ان شاء الله. بونسكو لي بارون غادي يجيو عندي في العشيه ان شاء الله، باسكو اليوم سي لانيفرسير ديال بابا. بون ما كنحتفلوش بالانيفرسير ديال بابا الا درنا ليه ان بتي كادو ولا شي حاجه، وكل واحد فينا تيقول لي جويز انيفرسير، كيسيون اننا راحنا مفكرين وصافي. وفوالا دونك اول حاجه درت هي انني قلت ليه جويز انيفرسير بيان سور. فقنا كما قلت لكم فطرنا، ودابا بديت في الميناج. اول حاجه جمعتها هي لولي، وعندي صراحه المرايات ولي موبل وداكشي كله مغبر، خصني نمسح الغبره، خصني نضرب التجفيفه للدار. واخا الدار مجموعه ولكن معفنه خصني فوالا خصني ندير لها داك الجميع ديال القلب كما كنقولوا. دونك غادي تشوفوا معايا كلشي، خصني ندير لي كورس باسكو ما عندي حتى شي حاجه، فما بقاش ليا بزاف صراحه بوغ لا بروشين سيمين، باش ما نبقاوش هكا كنخرجوا من الخدمه عيانين عاد نمشيو نقلبوا على شي حاجه. دونك نشريو كلشي في خطره واحده. خصني نمشي نشري شي حويجات، خاصني صراحه شي جينات باسكو الجينات ديالي ما بقاوش كيجيو قدي غلاديت جي غروسي. ودايوغ في لا فيديو اللي قبل بزاف منكم قالوا لي جيهان واش tu es enceinte. Non, je suis pas enceinte, juste que j'ai pris du poids tout simplement, ou ce qui est normal. حبست الخدمه والراحه والماكله، بقيت جالسه في الدار عاد غير الماكله والراحه والمسلسلات دونك تزاد فيا لو بوا وما بقيتش كندير السبور. وهذا سبب من الاسباب اللي خلاوني نخرج نخدم برا باش نتحرك، حيت انا من الناس اللي كيفاش كنكون جالسه في الدار وتنترخى في خطره واحده. دونك خصني نكون اكتيف من الصباح باش لا جورني كلها دوز لي شي شويه برودكتيف. دونك فوالا غادي نرجع للسبور، غادي بون هادشي كله ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم من هنا للقدام. وشنو اخر كنت باغا نقول لكم صافي. دونك خليكم معايا في هذا الفلوق هذا سي فوزيت انتريسي بيان سور. انستغرام ديالي البنات اللي كتسولوني عليه في لي كومونتير وغادي نخليه لكم هنا، وغادي نخلي لكم حتى لو لين ديالو اون بار دانفو، غادي يديكم ديريكتومون الانستغرام ديالي. ومرحبا بكم بور كريي ان شاء الله ان لين اميكال اللي يكون زوين بيناتنا ان شاء الله. ويلا نبداو لا جورني ديالنا. دونك غادي ندير شي شويه ديال الميناج، عندنا حتى هو غادي يعاوني بيان سور. المهم كل واحد شنو غادي يدير، عارفين لي طاج ديالنا اللي كيدير كل واحد فينا. وابري غادي نمشيو نديرو لي كورس مجموعين، وابري غادي نشوفوا شنو غادي نديرو. دونك خليكم معنا، وبتات غادي نمشي نكوموندي واحد قلت لكم هذا كيغني عدنان جو فيلم كيغني. قلت لكم ابري غادي نمشيو ناخذ شي حويجات خاصني، وغادي نمشي نكوموندي لبابا ان بتي غاتو ولا شي حاجه باش كيسيون لي جون كندير له une petite surprise هكا. وفوالا خليكم معايا. Searching for your trace in the dark, losing myself
هادشي غير جيت للحمام ساليت لا شامبر كوشي لو سيجور لو صالون باقي لي لا كويزين مجموعه ولكن نقول لكم شنو بغيت ندير فيها مجموعه ما مجموعه ماشي داك التجميع اللي كيعجبني دونك هذا ديما كنبارطاجيه معكم هذا ساني كروا ديال تين كناخذو من الشمال كيدير شي 30 ولا 35 درهم غوتا غوتا اللي هي قطره قطره سي بحال قلتو ان بارفان كونسونطري ديال الدار زوين بزاف سورتو هاد لا مارك هادي حتى هي كناخذها من الشمال وجابي هادشي اللي غادي نحك ونهرد لا سال دو بان حيت شي 2 ولا 3 جور ما دخلتش ليها زعما ما جمعتها ما حتى شي حاجه الوغ كو ما مولفاش ليا نورمالمون شاك جور واخا كندوز عليها ولا دونك فوالا ديال لا موتيفاسيون ديال الحداقه اخر مرحله هي لا كويزين اصلا الارض ديجا موسخه خصها تشطيبه مش كيبانوا لكم دوك الفرات السلاله المهم تشطيبه وتجفيفه وخصني هادشي كله يتحيد ونرد الماء على بلاصتهم هادوك الزريبيات ديال لا كويزين حتى هما نشفف وعاد نديرهم المهم هانتوما معايا واخا هي راه مجموعه ما مجموعاش خصني نكلاسي كلشي فوالا هادي راه عامره Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn. Et voilà, finalement, salite la cuisine et le ménage est fini. Bon, j'ai fini le ménage, درت شويه على الدار كامله جففتها كلشي بون ما فيلميتش بيان سور كلشي سي جوست بور لا موتيفاسيون كنديرهم هكا معايا مره مي فريمون راه سا بري دو طون دونك بدا كيجينا الجوع وما كاين والو في الدار صراحه نقدروا نتغداو برا مي كنقول نطيبوا شي حاجه هكا خفيفه اول حاجه غنديروها هي غنمشي نكتب لا ليست دي كورس داكشي اللي خاصني دونك نشوفوا شنو خاصنا الجزر لي ليغوم وداكشي ديال كلشي بون صافي المهم عندنا الكيقاد التلفازه ما عرفت مالها البارابول ما عرفت مالو المهم راه بقات الماء وانا جالسه منسى هنايا في سيجور وصافي دونك نتسنى غير يساليو نمشيو نديرو لي كورس صافي fromage et ماشي لي ميركوري فيون داشوي لا ماشي ولا نبغى نمشي نحمر شي لا مابقاش شي شوف دجاج واحد الدجاج شحال دجاج نختار دجاج جوج دجاجات ودجاج بون الدجاج ما غاديش ناخذوه لا دان فيون داشي ناخذ دوك لي كورطون بلو مع الدجاج صافي ماشي نهار تمام وي
خرجت معكم من لا كويزين بعد ما تغدينا واستريحينا وتفرجنا وكل شيء. دونك جيت باش نستف التقنيه اللي جبت. ماما وبابا في الطريق قربوا يوصلوا، ديجا خرجت نتفرج في واحد لو ماتش. دونك انا بقى ليا غير نستف الخضره ونغسل قزبور ومعدنوس والكرافس باش غادي نشوفو ونقطعو ان شاء الله، باسكو غير بقات ليا تفرتو تاع الكونجيلاتور. دونك خليكم معايا. بون انا جبت التقديه كامله هنايا خرجتها. دونك خديت هنايا هاد البيزات ديال لي برجر، هادو خديتهم من بيم. بون التقديه كامله كما قلت لكم خديتها من بيم، خديت جوج لقيتهم رخاص. خديت واحد ديال بانيني، هاد لي ميني بيتزا، هاد لي كاتاكوس ولا لي تاكيتوس، هادو راكم ديجا درت لكم الوصفه ديالهم كيجيو واعر بزاف. دونك هادشي خديتو سورتو باش نبقاو نديوه معنا في الغدا، سورتو كو فاسيل دغيا غنزربي عليه هكا في العشيه. لي كونسونطري الطوماط كنجيب هادو ديال الحليب الصغيورين، كل مره كنخطف شي جوج ولا ثلاثه باسكو ديجا عندي ستوك. الثوم مابقاش ليا بزاف. المايس هاد لا مارك سميتها بون دويل، بريسك لو ميم بري ديال داك ما شنو سميتها ديك المارك اللي كناخدو من مرجان. بغيت هنايا خديت كيلو ديال الكفته، انا غادي نفرقها. هنا خديت جوج لتر ديال الحليب، كناخد هذا ديال لواشتي كيخسر شطيه، وكناخد هكا صغيورين بوغ لابارات ديال كيكه ولا فلون ولا شي حاجه. هذا شامبون ديال العناب. هنايا الياغورت فرماج ما بقاش بزاف، خديت هاد الشيدار واخا باقي ليا المهم زدت باسكو كنحتاجو هكا في البرجر في بانيني وكلشي. زدت واحد لا كريم فريش واخا لقيت عندي ثلاثه واحد اخرين. صوص طوماط، هاد لا مارك هادي سميتها بولبول ما عرفتش، المهم هادي وقيله ماركه تركيه باسكو خديتها من بيم. سيريلاك. هنايا عندي لي كويس دو بولي. هنا شنو هادو بحال قلتو دي كوب دو بولي وصافي هكا. لا درت لي بات مع ماديشا ولا شي حاجه اللي معاهم. دي كويس انكور ولا داند. هنايا عندي جوج عندي جوج ديال ستيك ديال لا داند تنقطعو ونقادهم. هنا عندي بلاطو ديال البيض. وهاد لي برودوي اللي ديجا هضرت لكم عليهم رخاصين بزاف وواعرين بزاف ديال لا ماشين لافي. دونك هاد المره خديت هاد لو فيغ سورتو بور لي كولور زعما كيخليوهم ناصحين كلشي. الخضره ديجا استفتها هنا ديال القزبر المعدنوس والكرافس دابا نغسلهم ونقطعهم، وهادشي دابا غنستفو. But I kept searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. المهم رديت كل حاجه بلاصتها. هنايا غسلت القزبر ومعدنوس والكرافس، دابا راه خليتهم كينشفوا تنشفوا مزيان عاد نقردهم. ودرت ليا واحد كابوتشينو نمشي نتفرج في شي حاجه بما يوصلوا لي بارون ديالي، وهادشي اللي كاين. اش كاين الاخرين الكبار فيهم النماري. صافي هادو حسن كاع. وهادوك احسن هذيك الفلامون. عندنا جاب الكاطو اكتشف كي داير. شكون اللي قالها لك؟ زوينه والله. واش دايره زوينه الومنيوم صغيره ما قدنا. هي هذيك باش ما شاف ما والو. ياه واش كاين هو الا جا حل الثلاجه؟ لا ما حلش. ها؟ حيت كلشي سخارو. وي يا ديرو الثلاجه باش ما تذوبش. يا بس شنو فرامبواز هادي ولا شنو؟ نديروها هي الاولى ولا حتى الليل؟ جو بونس الليل صح. بون حنا دخلنا للدار. عندنا جبت له كاطو، انا غنشمع الشميعات باش نمشيو عنده. سي محمد تا هو راه غيمشي معنا. لا صافي بلاش صافي كامل الفرق. مساء خير الحبيب اش كدير هنا؟ وصاني باكابور حبيبي. ماما هضري معاها. اش كتصوري؟ ديروا عيني وراك وصاني انت اش كتصوري؟ انا
هادشي اللي بغيت تسمع. في راسك. درت لي سوان اللي كندير ديال الليل، جوست ليدغاتاسيون ديال عينيا وجهي، راه كنت ديجا بارطاجيتها معكم. كنتمنى فريمون ان هذا الفلوق هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. سي سي الكا ما تبخلوش عليا بلي بوس بلو. دونك كيما شفتوا عندنا شميعات ودينا لبابا لو كادو. جو فوزي با فيلمي داكشي فاميليار باسكو بون راكم عارفين. فوالا دونك جو فو سويت اون تري بون نوي وتهلاو في راسكم بزاف بزاف. بما نتلاقاو في اون بروشين فيديو. غو بيزو، تشاو تشاو.